السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خياتي حباباتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ويلقاكم فيديو في احسن الاحوال. وصفتنا نهار اليوم راح تكون صابلي للحج والعمره، يعني تصلح للمناسبتين بتزيين اكثر من رائع. هذا الفيديو هذا راح يكونوا فيه بزاف تفاصيل ينفعوكم يا بنات، يعني بات صابلي بزاف خفيفه وبنينه، لا كريمون باغ هايله وبنينه بنينه بنينه. راح نوري لكم كيفاش تذوبوا شوكولا بلون باش ما تجيكمش ثقيله وتجلاسيو بها يعني فاسيلمون. راح نلونوا عجينه السكر باش نتحصلوا على هذا اللون هذا. راح نخدموا هاد لي موتيف كيف مع بعضانا. شوفوا لي البنات قسمت لكم حبه، تشوفوا القوام ديالها، شوفوا لي يعني ما شاء الله هذاك الصابلي كيفاش يجي خفيف وهشيش، واهم شيء بزاف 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 بنين. خليكم مع الفيديو. بسم الله على بركه الله والصلاه والسلام عليك حبيب الله. ندوزو نخدموا لاباط صابلي ديالنا. انا عندي 500 غرام تاع مارغرين. دائما نقول لكم انا نخدم بالفلوريال يا البنات، ندربها مليح مليح حتى نتحصل على قوام كريمي. انا هاد المقادير اللي حنمدهم لكم يا البنات خرجوا لي 110 حبات سيبار، يعني كل حبه وحدها. كي لصقتهم خرجوا لي 55 حبه. تقدروا يعني تقسموا المقادير اذا حبيتوا كميه اقل. انا لهنا حطيت كاس نتاع سكر غلاس وزدت ضربتهم مليح يعني حتى تجانس مع المارغرين. من بعد نحط كاس ناقص اسبع نتاع زيت وكاس الا ربع نتاع عسيله. انا نقصت يعني من الكونتيتي تاع سكر غلاس يا البنات وعوضتها بالعسيله. ما يخفالكمش العسيله تزيد انه قوام من اروع ما يكون الصابلي ديالكم. تقدروا تستغنوا على العسيله وتحطوا يعني كاس ونص نتاع سكر غلاس. حطيت تلت حبه بيض كومبلي وثلاثه صفار. حطيت مغرفه نتاع لافاني، رشه نتاع الملح، ونضربهم مليح مليح حتى يتجانسوا، يعني حتى نتحصل على قوام كريمي كيما راهم واضح في الصوره. نحط لهنا ربع مغارف نتاع مايزينا، ولهنا نضيف الفارينه بالتدريج البنات، وضروري تغربلوا الفارينه ديالكم. وحطيت رشه هكذا صغيره نتاع لاليفيغ ولا تاع خميره كيميائيه ما يعادل 4 غرام. ونبدا ندخل في هذيك الفارينه هكذا بالتدريج، يعني بلا ما نعجن نحاول ندخلها برك، ولا يوم بات تكون حاكمه روحها. لاباط صابلي اللي تطبعوها يا البنات ضروري تكون حاكمه روحها. هذا هو القوام اللي نسحقوه. راح نغطي عليها ولا نحطها في ساشي وندخلها الفريجيدير تريح نص ساعه، ومن بعد نجوز نخدم بها. نفرش هكذا بابي كويسون ولا ساشي، نفتحها على سمك نص سنتيم هكذاك بالتقريب، ونطبعها باي طبع يعني حبيتوه. نحاول يعني كي نطبع ما ندورش هذاك الطبع ديالي، نطبع نحطو ونرفدو باش ما تفسدليش لا فورم تاع الصابلي ديالي. انا لهنا حطيت صابلي في سنيوه اللي فرشت فيها بابي كويسون. مسخنه الفور نقول واحد 5 دقائق من قبل على 200 درجه. طيبتهم نقولوا شدوا لي واحد 20 دقيقه من تحت، وزدت يعني شعلت لهم واحد 5 دقائق هكذاك من الفوق. ودوك نجوزو نخدموا لا كريم او بوغ ديالنا. انا عندي 250 غرام نتاع مارغرين يا البنات. توجور نقول لكم نخدم بالفلوريال. ندربها مليح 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 يعني حتى نتحصل على هذا القوام الكريمي. من بعد نحط زوج مغارف ونص نتاع شوكولا يكونوا بيان بومبي. علاش كثرت هذه المره يا بنات شوكولا على غير العاده؟ شفتكم يعني انا موالفه لا كريم ندير لها الشونتيي، وانتم بزاف يعني اللي ما حبيتوش الشونتيي دونك استغنيت درتها يعني زدت لها في كميه شوكولا باش تجيني بنينه وحلوه. هي ما تجيش هاد لا كريم حلوه فوق اللازم. نضربهم مليح مليح حتى يتجانسوا مع بعضهم. من بعد نزيد لهم معطر الكابوتشينو يا البنات اللي زاد لها بنه من اروع ما يكون. درت نقول واحد المغرفه كبيره هكذاك تاع قهوه عطر الكابوتشينو. درت 2 مغارف كبار تاع ماكله زيت وضربتهم مليح مليح حتى نتحصل على هذا القوام الكريمي الثقيل ما شاء الله. شوف كيفاش تجي حكمه روحها وتبري ما شاء الله. عمرتها في اون بوش جوتابل، درت هكذا كيما راكم تشوفوا يا البنات دائره، وخليت هذاك الفيد في الوسط. عمرتها بالكابريز يا البنات. شوفوا هذه هي الكابريز اللي خدمت بها يا البنات، اللي زادت لي بنه من اروع ما يكون للصابلي ديالي. وجا يعني واحد التناسق بين الكابريز والكابوتشينو ما نحكي لكمش. نغلق على الحبيبات تاع الصابلي كامل ديالي هكذا بلا ما نضغط يا البنات. نحاول يعني ما نضغطش عليها ضغط كبير. من بعد نجيب نفيني الحبه ديالي نضغط هكذا ضغطه خفيفه، نحي كامل هذوك الزوائد تاع لا كريم اللي يعني اللي راهم في الاطراف بهذه الطريقه هذه. ودوك نجوزو لكيفيه تذويب شوكولا بيضاء. بزاف تساؤلات قالوا لي سيدو كي ندوبو شوكولا بلون تجينا ثقيله ما نقدروش نكلاسيو بها. اهم المراحل يا البنات شوفوا راكم شفتوني يعني هذاك الغيسيبيون اللي راح ندوب فيه نشفتو مليح من الماء.
تاني شيء لازم تقطعوها قطع صغيره يعني فريمون صغيره باش تذوب لكم بالخف. ثالث شيء الكسرونه ولا الماعون يعني اللي يكون من تحت ديروا فيه كميه فريمون قليله تاع الماء، ولازم الغيسيبيون اللي نحطوه ما يكونش يقيس في الماء اللي راهو من تحت، يعني يكون بعيد عليه. نسحقوا حنا غير هذاك البخار اللي يذوب لنا الشوكولا. نحط شوكولا ديالي نقولوا نخليها واحد دقيقه هكذا، كي نشوفها هكذا بدات تطلق روحها ما نستناش حتى تذوب تماما، لا غير نشوفها بدات تطلق روحها نعاونها انا بالمغرفه، يعني نخلطها باش نوزع الحراره. علاش تجيكم شوكولا بلون ثقيله؟ باسكو تخلوها يعني كيفاش نقولوا يفوتها طياب شوكولا بلون، ما تحبش الحراره الزايده، عندها يعني درجه معينه لو كان تفوتها تتحرق معكم تولي لكم ثقيله. نبقى هكذا نخلط فيها ونزيد لها مغرفه واحده تاع الزيت الا كنتو في الصيف، الا كنتو في الشتاء تقدروا يعني حتى ل3 مغارف. حطيت لها زوج قطع هكذا تاع شوكولا بالحليب باش نتحصل على هذا اللون الباج هذا. وهاي ليك شوكولا ديالي واجده، يعني ان شاء الله تكونوا تبعتوا التفاصيل. هذه هي باش تتحصلوا على هاد الشوكولا الخفيفه السائله. ونقطه واحده اخرى يا البنات، الشوكولا انا اللي نقلاصي بها دائما يعني نعطي لكم هذه الملاحظه قبل ما نقلاصي بها نصفيها. انا نحب يعني الكاطو ديالي اللي نقلاصيه يجي يبري، يجي خالي من الشوائب. شوفوا يا البنات حنقرب لكم الصوره، شوفوا هذوك الحبيبات اللي في الشوكولا هادو هما يعني اللي يخليو الكلاصاج ديالكم يجي هكذا فيه واحد الشوائب واحد النقاط، هذيك انا ما نحبهاش، نحبها تجي صافيه. يعني هكذا راني مديت لكم كل التفاصيل. نخلي هذيك الشوكولا حتى تحكم روحها شويه، ماشي هكذا كيما راهي سخونه وخفيفه نروح نقلاصي بها، لا نخليها حتى تولي دافيه باش الحبه يعني كي تتقلاصا تجي بيان فيني، ما تجيش تبان لاباط اللي من الداخل. هكذا خياتي نقلاصي كامل الحبيبات تاولي وجوست يعني نحطهم في البابي كويسون ولا في الساشي بعد نقولوا الثواني ونبدل لهم البلاصه باش من بعد ما نبقاش نقي فيها. دوك نجوزو نخدموا لي موتيف اللي زينا بهم. انا هنا عندي لاباط سكر ولا الكامباست اللي حنخدموا بها، شريت في البلون ودوك نلونوها مع بعض، وشريت هذه في النوار باش نخدموا الكعبه. ديت هكذا يعني كميه قليله من لاباط سكر الكحله، ودرت لها نص مغرفه صغيره نتاع التيلوز. اللي سقسوني وشنو التيلوز هو غبره ولا ماده تساعد لاباط سكر باش تحكم روحها يا البنات وتنشف معاكم تنت. انا لهنا راح نلون لاباط سكر. شوفوا يا بنات راني نوري لكم بلي انا كي نحب اللون ولا نستخرج لون دائما نحكم لاباط سكر يعني كميه فريمون قليله ونسيي فيها حتى نتحصل على اللون اللي راني حباته. دونك كي تحصلت على اللون وشفت واش يسحق هذاك اللون اللي راني حباته نطبقوه في كميه تكون كبيره باش ما يعني ما تخسروش العجينه ديالكم. انا حطيت هكذا على راس المغرفه بني شوكولا نتاع فريكتا، من بعد نخلطو هكذا مليح حتى يدخل ويتجانس في لاباط سكر ديالي. من بعد راح نزيد هكذا لمسه خفيفه من البني نتاع فونت. راني وريت لكم لا مارك. شوفوا يا بنات كي لونتها يعني بالفريكتا عطاتني واحد اللون كي بحال السومو. كي زدت لها اللمسه هذه تاع المارون ولا تاع البني من فونت هي اللي عطاتني هذيك لا كولور اللي راني حبتها انا. الا شفتوا روحكم يعني لا كولور فاتتكم يا البنات وفونسيتوها شويه زيدوا خلطوا لها شويه من لاباط سكر البيضه. كي كملت لونتها يعني وتحصلت على اللون اللي راني حباته زدت لها مغرفه تاع قهوه تكون يعني معمره مليح نتاع تيلوز ونخلطها هكذا ونديرها في ساشي ونخليهم يريحوا واحد الساعه نقول قبل ما نخدم بهم حتى تحكم روحها مليح. ودوك نوري لكم الطوابع اللي نخدم بهم. كاين انواع واشكال مختلفه لهاد المناسبه نقولوا تاع الحج والعمره يا البنات. كاين هذا تاع الدعاء تاع السبحه تاع الكعبه. كاين يعني تخيروا وتختاروا ما شاء الله. يسوى من 20 حتى ل 30 يعني هذا هو السعر ديالهم. نحكم لاباط سكر ندير رشه هكذا تاع مايزينا في البلون دو طرافاي، من بعد نفتحها على سمك نقولوا واحد 2 ملم. نحط الجزء الاول من الطابع ديالي اللي فيه الموتيف لازم تضغطوا عليه مليح يا البنات باش ياخذ يعني الشكل تاع الموتيف، والجزء الثاني نقطع به هكذا كيما موضح في الصوره والناحيه ديك المايزينا الزايده هكذا بالبانسو يا البنات. باسكو هذا الموتيف يلصق يا البنات لازم ديروا هكذا رشه نتاع مايزينا في الباطا سكر من الفوق ولا في الطابع بالذات باش ما يلصق لكمش. ومن بعد الناحيه دوك الزوائد هكذا بالبانسو تاع المايزينا. البانسو راهو فيه شويه الناكري دوغي على داك يتبان لكم دوغي. كيف نعاود نروح برشه نتاع مايزينا ونفتح لاباطا سكر. انا لهنا البانسو
راهو فيه شويه ناكري البنات. جوزت لهذيك لاباط سكر هكذا تجويزه خفيفه باش تعطيني هذيك اللمعه راكم تشوفوا فيها. ونحط الطابع ديالي نضغط عليه مليح ونزيد نقطع بالطابع الثاني. وهاوليك الشكل الثاني ولا التزيين التالي. ولا هنا راح نزيد نخدم لكم هذا التزيين تاع السبحه كيف يعني بنفس الطريقه تخدموا بهم كاملين. تحطوا الطابع الاول تضغطوا عليه باش يدي الشكل نتاع الموتيف، من بعد تطبعوا ولا تقطعوا بالطابع الثاني. هذا ما كان. ولا هنا نجوزو نوجدوا الخليط اللي راح يعني نزينوا به لي موتيف ديالنا. انا حطيت شويه ناكري دوغي لا مارك جولد، نقول واحد المغرفه هكذاك تاع قهوه، وراح يعني نخلطهم بهذا السائل المذيب ديالهم هكذا حتى نتحصل على هذا القوام. ونبدا يعني نزين في لي موتيف ديالي كيما السبحه هكذا لونتها الفوق هكذا بالذهبي مع الشويشه ديالها. فوالا. اما هذه شوفوا نتبع البلاصه تاع السبحه هذو كي بحال نقولوا زوج يدين راهم شادين سبحه، يعني نحاول نتبع الرسمه ولا الرشمه. نزيد يعني نلون الكعبه، نحاول يعني هذاك البانسو ما نرفدش فيه كميه كبيره نتاع ناكري باش ما تجيش يعني شارجي. انا لهنا نحي في هذوك الزوائد. ومن بعد ما تنشف الصابلي ديالي شوفوا ندير لها تجويزه خفيفه من ناكري ابيض ذهبي لا مارك امال. تجويزه يعني فريمون خفيفه يا البنات، تقدروا تستغناو. ونحكم لي موتيف ديالي نلصقهم بالكلاصاج بهذه الطريقه هذه في الوسط هكذا كيما راكم تشوفوا. ولا هنا راح نوري لكم كيفاش توسعوا لي كيسات ديالكم. شوفوا باش الحبه تجي يعني فيها سواسوه وتجي مليمه ومتحوفه. شوفوا كيفاش نوسعوا، يعني نعرض له هذيك القاعده ديالو هكذا كيما موضح في الصوره. من بعد نحط يعني الصابلي ديالي في النابخو، انا خيرته في الدوغ يعني نفس التم. وهكذا الكاطو ديالنا راه واجد. بسم الله ما شاء الله والصلاه والسلام عليك يا حبيب الله. تحفه يا البنات بشهاده كامل اللي شافوه وكامل اللي ذاقوه. انا نقسم لكم تشوفوا القوام نتاع الصابلي ديالي. هذيك الكابريز يعني زادت له واحد البنه ما نحكي لكمش يا البنات، يعني واحد التناسق بين الكابريز والكابوتشينو روعه. شوفوا هذاك الصابلي كيفاش يجي خفيف وهشيش ما شاء الله. شهيتكم في الجنة خياتي. نتمنى من كل وحدة شافت الفيديو وتجرب الوصفة وتنورني بتطبيقها وتنورني بدعوة خير. إلى فيديو قادم خليتكم في رعاية الله وحفظه. سلام.